عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. اللي اول مره يشوف القناه ما ينساش الضغط على زر الاشتراك باش يتوصل بجديد فيديوهات ان شاء الله. في الفيديو اللي فات شفنا لا فوا اكتيف اللي هي المبني للمعلوم، ولا فوا باسيف هي المبني للمجهول. شفنا الكور يعني الدرس، وهذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا اكزرسيس مع لا كوريكسيون ديالو، يعني تمرين مع الجواب او الحل ديالو. في الاول خليني نفكركم ان قلت لكم المبني للمعلوم باللغه العربيه نقدروا نلقاوه على بزاف ديال الاشكال الفرنسيه، اما لا فوا اكتيف، اما فورم اكتيف، اما لا فراز اكتيف. وهاد الثلاثه كلهم كيعنيو المبني للمعلوم. يعني اذا شفتوا لا فوا اكتيف او لا فورم اكتيف او لا فراز اكتيف راهم كاملين كيعنيو المبني للمعلوم. كيف ما لا فوا باسيف او لا فورم باسيف او لا فراز باسيف كيعنيو المبني للمجهول. يعني الا لقيتو اي صيغه من هاد الصيغ فراه حنا كنقصدو بها المبني للمجهول. ودابا غادي نبدا بطبيعه الحال مع التمرين ليكزارسيس. تمرين ترانسفورمي لي فراز على فوا باسيف، يعني خاصنا نغيروا او نبدلوا لا فراز من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، يعني نحولوهم. جلال observe le lac. L'enfant mangea des pommes. L'ambulance emportera le blessé. La maman préparait des gâteaux. Les chats ont mangé les souris. نبداو مع اول فراز اللي هي جلال observe le lac. جلال السميه ديال جلال observe يعني يلاحظ ولا يراقب، لو لاك والبحيره يعني جلال يراقب البحيره. هاد الجمله الفعل ديالها فينا هو الفيرب ديالها فينا هو observe. خاصنا ضروري نعرفوا الفيرب اش من طون كينتمي ليه، يعني شنو هو الزمن اللي فيه. observe كينتمي لو بريزون. غادي نعرفوا علاش قلت لكم خصنا نعرفوا الفيرب اش من طون. باش ندوزو من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف خصنا نطبقوا واحد القاعده بسيطه اللي هي سي او دي اللي في لاكتيف كيرجع سوجي، الفيرب اللي في لاكتيف كيرجع auxiliaire être plus participe passé، والسوجي كيرجع ان كومبليمون داجون. في هاد الجمله عندنا جلال observe le lac. جلال اللي هو سوجي، observe اللي هو فيرب، و لو لاك اللي هو سي او دي. قلنا سي او دي كيرجع سوجي، يعني لو لاك غادي يرجع لنا سوجي في الباسيف. لو فيرب كنديرو auxiliaire être plus participe passé اللي هو هذا auxiliaire être في البريزون. داكشي علاش قلت لكم خاصنا نعرفوا ضروري لو طون. بما ان auxiliaire être في البريزون غادي نديرو اي observer، ولي كاينه سوجي كترجع كومبليمون داجون. جلال اللي سوجي راها كترجع كومبليمون داجون. كيف قلت لكم بحال شي لعبه كنبدلوا ليها البلايص وكنزيدوا شي حاجه. لو لاك سي او دي رجعات سوجي، الفيرب تبدلت بالاوكسيليير être plus participe passé، والسوجي رجع كومبليمون داجون. هاد هي الطريقه باش ندوزو من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. بسيطه جدا، كنتبعوا غير هاد القاعده بحال شي ماتش كنتبعوا واحد الخطه. هنايا راه غنتبعوا هاد القاعده. شوفوا الجمله الثانيه l'enfant mangea des pommes. بنفس الطريقه mangea في الباسي سامبل، يعني l'auxiliaire être غيكون في الباسي سامبل. عندنا l'enfant mangea des pommes. des pommes سي او دي كترجع سوجي. verbe manger passé simple كيرجع fur manger، من حيث fur هو l'auxiliaire être في الباسي سامبل. وبطبيعة الحال بما ان بوم فيمينا كنزيدو الاو مع الفيرب، بما ان بوم بلوريال فكنزيدو الاس. فيمينا بلوريال دي بوم، فيمينا بلوريال يعني مؤنث جمع. الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. ولونفون لي سوجي كيرجع بارتيسيب باسي. بدلنا البلايص، هادشي اللي درنا. l'enfant mangea des pommes
la voix active رجعت des pommes furent mangées par l'enfant. نفس الطريقة ambulance emportera le blessé. عندنا هنايا emportera في الفوتور يعني l'auxiliaire être غادي يكون إن شاء الله في الفوتور. ambulance emportera le blessé COD كترجع sujet هنايا. emportera في الفوتور كيرجع le verbe sera emporterait le verbe كيرجع auxiliaire être plus participe passé sujet كيرجع un complément d'agent اللي هو l'ambulance. وكتبدل la phrase من l'ambulance emportera le blessé sera emporté par l'ambulance. نفس الطريقة la maman préparait des gâteaux. préparer في l'imparfait يعني l'auxiliaire être سيكون في l'imparfait تا هو. هنا عندنا des gâteaux COD كيرجع sujet des gâteaux. préparer verbe في l'imparfait يعني l'auxiliaire être يكون في l'imparfait était préparé. من طبيعة الحال هنا عندنا الاس وما عندناش الاو بحال المثال السابق. علاش؟ حيت ان غاتو ماشي اون غاتو يعني ماسكولين بلوريال وكانت شي حاجه فيمينا وكانت هنا او اس ولكن عندنا الماسكولين غتكون الاس بوحدها. كذلك لا مامون كترجع لنا كومبليمون داجون. كاين كذلك لي شا او مونجي لي سوري. بطبيعه الحال كنديروا القاعده اللي هنا لو فيرب مونجي عندنا هنا في الباسي كومبوزي يعني l'auxiliaire être تا هو يكون في الباسي كومبوزي. لي سوري سي او دي كيرجع سوجي. اون مونجي كترجع اون ايتي مونجي بطبيعة الحال او اس حيت سوري فيمينا بلوريال. و لي شا كترجع ان كومبليمون داجون. ومن لاكتيف باسيف اذن كتكون لي شا اون مونجي لي سوري. في الباسيف كترجع لينا les souris ont été mangées par les chats. Sur l'exercice l'akhor, indiquez si ces phrases sont à la voix active ou à la voix passive. يعني هاد لي phrases واش راهم في la voix active ولا في la voix passive يعني واش في المبني للمعلوم او المبني للمجهول. وغنبداو مع اول وحده. اول حاجه خاصنا نعرفوا ان la voix active كتكون فيها sujet verbe complément اما la voix passive كيكون sujet auxiliaire être plus participe passé ou complément d'agent. حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو لا فراز ها هي elle parle sans cesse de son voyage. غنشوفو الا كان عندنا sujet و verbe يعني راه voix active. الا كان عندنا sujet وموراه l'auxiliaire être participe passé يعني راه voix passive. غادي نشوفو هنا عندنا elle sujet parle verbe يعني راها verbe active. Elle parle sans cesse de son voyage. C'est une phrase à la voix active. بكل بساطة. كذلك le tableau a été détruit par le feu. Le tableau هو sujet a été détruit هو l'auxiliaire plus participe passé. ها هي sujet مع l'auxiliaire être plus participe passé كتكون في la voix passive. يعني بكل بساطة هاد لا phrase le tableau a été détruit par le feu. C'est une phrase à la voix passive. بحال شي لعبة. Le gâteau est mangé par Pierre. Le gâteau, sujet, est mangé, l'auxiliaire plus le participe passé. يعني كنهضرو هنا يعني عندنا la voix passive. إذن le gâteau est mangé par Pierre. C'est une phrase à la voix passive. نشوفو آخر جملة كيف قلنا باش نعرفوا واش لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. لا فوا اكتيف كتكون سوجي فيرب كومبليمون. لا فوا باسيف كتكون سوجي auxiliaire être plus participe passé aide le complément d'agent. عندنا maman prépare le repas. maman prépare le repas. maman sujet prépare verbe يعني راحنا هنا sujet نبدل منه verbe كنهضر في la voix active. إذن maman prépare le repas. C'est une phrase à la voix active. كنتمنى انكم تكونوا
فهمتو الدرس. وكذلك لي زيكزارسيس درس ساهل خاصو شويه التركيز مع المحافظة على لاكور وعلى لو طون، ويكون كلشي مزيان ان شاء الله. وهنا غادي نقول لكم تلاقاو فيديو